يقول: إذا جاء إنسان واستحلف إنسانا وقال له: في أي وقت تحتاج إلى شيء اطلب مني، هل إذا طلبت منه في حال احتياجي يكون عدم توكل على الله؟ لا، بل هذا من باب الأخذ بالأسباب، والله أعلم.